بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. سورة بني إسرائيل. به قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد قال سمعت ابن مسعود قال في بني إسرائيل والكهف ومريم إنهن من العتاق الأول وهن من تلادي. وقال ابن عباس رضي الله تعالى عنهما فسينغضون يهزون. وقال غيره نغضت سنك أي تحركت. وقضينا إلى بني إسرائيل أخبرناهم أنهم سيفسدون والقضاء على وجوه. وقضى ربك أمر ربك ومنه الحكم إن ربك يقضي بينهم ومنه الخلق فقضاهن 7 سماوات نفيرا من ينفر معه وليتبروا يدمروا ما علوا حسيرا محبسا محسرا فحق وجب ميسورا لينا خطأ اسما وهو اسم من خطئت والخطأ مفتوح مصدر والاسم خطئت بمعنى أخطأت لن تخرك لن تقطع وإذ هم نجوى مصدر من ناجيت فوصفهم بها والمعنى يتناجون رفاتا حطاما واستفزز استخف بخيلك الفرسان والرجالة واحدها راجل مثل صاحب والصحب وتاجر وتجر حاصبا الريح العاصف والحاصب أيضا ما ترمي به الريح ومنه حصب جهنم يرمى به في جهنم هو حصبها. ويقال حصب في الأرض ذهبا والحصب مشتق من الحصباء والحجارة تارة مرة وجماعته تير وتارات لاحتنكن لاستأصلنهم. يقال احتنك فلان ما عند فلان من علم استقصاه طائره حظه. قال ابن عباس رضي الله عنهما كل سلطان في القرآن فهو حجة ولي من الذل لم يحالف أحدا. باب قوله تعالى أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. به قال حدثنا عبدان قال حدثنا عبد الله قال أخبرنا يونس وبه قال حدثنا عنبسة قال حدثنا يونس عن ابن شهاب قال ابن المسيب قال أبو هريرة رضي الله عنه أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري بإيليا بقدحين من خمر ولبن فنظر إليهما فأخذ اللبن. قال جبرائيل الحمد لله الذي هداك للفطرة لو أخذت الخمر غوت أمتك. به قال حدثنا أحمد بن صالح قال حدثنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب قال أبو سلامة سمعت جابر بن عبد الله قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لما كذبني قريش قمت في الحجر فجل الله لي بيت المقدس فطفقت أخبرهم عن آياته وأنا أنظر إليه. زاد يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا ابن أخي بن شهاب عن عمه لما كذبني قريش حين أسري بي إلى بيت المقدس نحوه قاصفا ريح تقصف كل شيء. باب قوله تعالى ولقد كرمنا بني آدم. كرمنا وأكرمنا واحد ضعف الحياة عذاب الحياة وعذاب الممات خلافك وخلفك سواء وناء تباعد شاكلته ناحيته وهي من شكلته صرفنا وجهنا قبيلا معاينة ومقابلة وقيل القابلة لأنها مقابلتها وتقبل ولدها خشية الإنفاق أنفق الرجل أملق ونفق الشيء ذهب قطورا مقترا للأذقان مجتمع اللحيين والواحد زقن. وقال مجاهد
موفورا وافرا تبيعا سائرا. وقال ابن عباس نصيرا خبت طفئت. وقال ابن عباس رضي الله عنهما لا تبذر لا تنفق في الباطل ابتغاء رحمة رزق مسبورة ملعونة لا تخفو لا تقل فجاسوا تيمموا يجري الفلك يخرون للأذقان للوجوه. باب قوله تعالى وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا مترفيها به قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال أخبرنا منصور عن أبي وائل عن عبد الله قال كنا نقول للحي إذا كسروا في الجاهلية أمير بنو فلان. حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان وقال أمير. باب قوله تعالى ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا به قال حدثنا محمد بن مقاتل قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو حيان التيمي عن أبي زرعة عن عمرو بن جرير عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بلحم فرفع إليه الذراع وكانت تعجبه فنهش منها نهشة ثم قال أنا سيد الناس يوم القيامة وهل تدرون مما ذلك يجمع الناس الأولين والآخرين في صعيد واحد يسمعهم الداعي وينفذهم البصر وتدنو الشمس فيبلغ الناس من الغم والكرب ما لا يطيقون ولا يحتملون فيقول الناس ألا ترون ما قد بلغكم ألا تنظرون من يشفع لكم إلى ربكم فيقول بعض الناس لبعض عليكم بآدم فيأتون آدم فيقولون له أنت أبو البشر خلقك الله بيده ونفخ فيك من روحه وأمر الملائكة فسجدوا لك اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه ألا ترى إلى ما قد بلغنا فيقول آدم إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله وإنه قد نهاني عن الشجرة فعصيته نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى نوح فيأتوا نوحا فيقولون يا نوح إنك أنت أول الرسل إلى أهل الأرض وقد سماك الله عبدا شكورا اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله إنه قد كانت لدعوة دعوتها على قوم نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى إبراهيم فيأتون إبراهيم فيقولون يا إبراهيم أنت نبي الله وخليله من أهل الأرض اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول لهم إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله وإني قد كنت كذبت ثلاث كذبات فذكرهن أبو حيان في الحديث نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى موسى فيأتون موسى فيقولون يا موسى أنت رسول الله فضلك الله برسالته وبكلامه على الناس اشفع لنا إلى ربك أما ترى إلى ما نحن فيه فيقول إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله وإني قد قتلت نفسا لم أمر بقتلها نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى عيسى فيأتون عيسى فيقولون يا عيسى أنت رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وكلمت الناس في المهد صبيا اشفع لنا ألا ترى إلى ما نحن فيه فيقول عيسى إن ربي قد غضب اليوم غضبا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله ولم يذكر ذنبا نفسي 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 اذهبوا إلى غيري اذهبوا إلى محمد صلى الله عليه وسلم فيأتون محمدا صلى الله عليه وسلم فيقولون يا محمد أنت رسول الله وخاتم الأنبياء قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر اشفع لنا إلى ربك ألا ترى إلى ما نحن فيه فأنطلق فآتي تحت العرش فأقع ساجدا لرب عز وجل ثم يفتح الله علي من محامده
وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه على أحد قبلي ثم يقال يا محمد ارفع رأسك سل تعطى واشفع تشفع فأرفع رأسي فأقول أمتي يا ربي أمتي يا ربي أمتي يا ربي فيقال يا محمد أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن من أبواب الجنة وهم شركاء الناس فيما سوى ذلك من الأبواب ثم قال والذي نفسي بيده إنما بين المصراعين من مصاريع الجنة كما بين مكة وحمير أو كما بين مكة وبصرى. باب قوله تعالى وآتينا داود زبورا به قال حدثني إسحاق بن نصر قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن حمام عن أبي هريرة رضي الله عنه وعنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال خفف على داود القراءة فكان يأمر بدابته لتسرج فكان يقرأ قبل أن يفرغ يعني القرآن. باب قوله تعالى قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا به قال حدثني عمرو بن علي قال حدثنا يحيى قال حدثنا سفيان قال حدثني سليمان عن إبراهيم عن أبي معمر عن عبد الله رضي الله عنه عنهم إلى ربهم الوسيلة قال كان ناس من الإنس يعبدون ناسا من الجن فأسلم الجن وتمسك هؤلاء بدينهم. زاد الأشجعي عن سفيان عن الأعمش قل ادعوا الذين زعمتم. باب قوله تعالى أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة به قال حدثنا بشر بن خالد قال أخبرنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان عن إبراهيم عن أبي معمر عن عبد الله في هذه الآية الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة قال كان ناس من الجن كانوا يعبدون فأسلموا. باب قوله تعالى وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس به قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان عن عمرو عن إكرمة عن ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس قال هي رؤيا عين أريها رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة أسري به والشجرة الملعونة شجرة الزقوم. باب قوله تعالى إن قرآن الفجر كان مشهودا قال مجاهد صلاة الفجر. به قال حدثني عبد الله بن محمد قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن أبي سلمة وابن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال فضل صلاة الجميع على صلاة الواحد 25 درجة وتستمع ملائكة الليل وملائكة النهار في صلاة الصبح يقول أبو هريرة اقرأوا إن شئتم وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. باب قوله تعالى عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. মাইক্রোফোন চালু করে দিছো? লাইভে সাউন্ড ঠিক আছে কিনা কমেন্টে জানান। সাউন্ড ঠিক আছে কিনা লাইভে যারা আছেন কমেন্টে জানান। আগে তাহলে তো বন্ধ করে রাখছো, সব যদি আমার করা লাগে তো। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। বাবু কওলিহি আসা আন ইয়াবআসাকা রাব্বুকা মাকামান মাহমুদা। বিহি ক্বালা হাদাসানি ইসমাঈল ইবনু আবান ক্বালা হাদাসানা আবুল আহওয়াস আন আদম ইবনি আলী ক্বালা সামিতু ইবনে উমর ইয়াকুল ইন্নান নাসা ইয়াসিরুনা ইয়াওমাল কিয়ামাতি জুসা কুল্লু উম্মতিন ইয়াত্তাবিউ নাবিয়্যাহা ইয়াকুলু ইয়া ফুলান ইশফা ইয়া ফুলান ইশফা হাত্তা তানতাহিয়া শাফাআতু ইলা নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফাযালিকা ইয়াওমা ইয়াবআসুহুল্লাহুল মাকামাল মাহমুদ।
به قال حدثنا علي بن عياش قال حدثنا شعيب بن أبي حمزة عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعتي يوم القيامة رواه حمزة بن عبد الله عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. باب قوله تعالى وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. به قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان عن أبي نجيه عن مجاهد عن أبي معمر عن عبد الله بن مسعود قال دخل النبي صلى الله عليه وسلم مكة وحول البيت 60 و300 نصب فجعل يطعنها بعود في يده ويقول جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. باب قوله تعالى ويسألونك عن الروح. به قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني إبراهيم عن علقمة عن عبد الله رضي الله عنهم قال بينما أنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في حرس وهو متكئ على عسيب إذ مر اليهود فقال بعضهم لبعض سلوه عن الروح فقال ما رأيكم إليه وقال بعضهم لا يستقبلكم بشيء تكرهونه فقالوا سلوه فسألوه عن الروح فأمسك النبي صلى الله عليه وسلم فلم يرد عليه شيئا فعلمت أنه يوحى إليه فقمت مقامي فلما نزل الوحي قال ويسألونك عن الروح قل الروح من أمري وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. باب قوله تعالى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها. به قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا هشيم قال حدثنا أبو بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها قال نزلت ورسول الله صلى الله عليه وسلم مختف بمكة كان إذا صلى بأصحابه رفع صوته بالقرآن فإذا سمع المشركون سبوا القرآن ومن أنزله ومن جاء به فقال الله تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم ولا تجهر بصلاتك أي بقراءتك فيسمع المشركون فيسبوا القرآن ولا تخافت بها عن أصحابك فلا تسمعهم وابتغي بين ذلك سبيلا. به قال حدثني طلق بن غنام قال حدثنا زهيدة عن هشام عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها قالت أنزل ذلك في الدعاء. سورة الكهف. وقال مجاهد تقرضهم تتركهم وكان له سمر ذهب وفضة وقال غيره جماعة السمر باقي مهلك أسفا ندما الكهف الفتح في الجبل الرقيم الكتاب مرقوم مكتوب من الرقم وربطنا على قلوبهم ألهمناهم صبرا لولا أن ربطنا على قلبها شطط إفراطا الوسيد الفناء وجمعه وسائد ووسد ويقال الوسيد الباب مؤصد مطبقا أعصد الباب وأوصده بعثناهم أحييناهم أزكى أكثر ويقال أحل ويقال أكثر ريعا. قال ابن عباس أكلها ولم تظلم لم تنقص. وقال سعيد عن ابن عباس الرقيم الله من رصاص كتب عاملهم أسماءهم ثم طرحه في خزانته فضرب الله على آذانهم فناموا. وقال غيره وألت تئل تنجو. وقال مجاهد موئل محرزا لا يستطيعون سمعا لا يعقلون. باب قوله تعالى وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. به قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم ابن سعد قال حدثنا أبي عن صالح عن ابن شهاب قال أخبرني علي بن حسين أن حسين بن علي رضي الله عنه أخبره عن علي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم
طرقه وفاطمة وقال ألا تصليان رجما بالغيب لم يستبن فروتا ندما سرادقها مثل السرادق والحجرة التي تطيف بالفساطيط يحاوره من المحاورة لكن هو الله ربي أي لكن أنا هو الله ربي ثم حذف الألف وأدغم إحدى النونين في الأخرى زلق لا تثبت فيه قدم هنالك الولاية مصدر الولي عقبا عاقبة وعقبة وعاقبة واحد وهي الآخرة قبالا وقبولا وقبلا استئنافا ليدحدوا ليزيلوا الدحد الزلق باب قوله تعالى وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا زمانا وجمعه أحقاب به قال حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا عمرو بن دينار قال أخبرني سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس إن نوفا البكالي يزعم أن موسى صاحب الخضر ليس هو موسى صاحب بني إسرائيل فقال ابن عباس كذب عدو الله حدثني أبي بن كعب أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن موسى قام خطيبا في بني إسرائيل فسئل أي الناس أعلم فقال أنا فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه فأوحى الله إليه إن لي عبدا بمجمع البحرين هو أعلم منك قال موسى يا ربي فكيف لي به قال تأخذ معك حوتا فتجعله في مكتل فحيثما فقدت الحوت فهو سمى فأخذ حوتا فجعله في مكتل ثم وانطلق معه بفتاه يوشع بن نون حتى إذا أتيا الصخرة وضع رؤوسهما فناما واضطرب الحوت في المكتل فخرج منه فسقط في البحر فاتخذ سبيله في البحر سربا وأمسك الله عن الحوت جرية الماء فصار عليه مثل الطاق فلما استيقظ نسي صاحبه أن يخبره بالحوت فانطلقا بقية يومهما وليلتهما حتى إذا كان من الغد قال موسى لفتاه آتينا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال ولم يجد موسى النصب حتى جاوز المكان الذي أمر الله به فقال له فتاه أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال فكان للحوت سربا ولموسى وفتاه عجبا فقال موسى إن ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا قال رجعا يقصان آثارهما حتى انتهيا إلى الصخرة فإذا رجل مسجن صوبا فسلم عليه موسى فقال الخضر وأنا بأرضك السلام قال أنا موسى قال موسى بني إسرائيل قال نعم أتيتك لتعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا يا موسى إني على علم من علم الله علمنيه لا تعلمه أنت على علم من علم الله علمك الله لا أعلمه فقال موسى ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا فقال له الخضر فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا يمشيان على ساحل البحر فمر سفينة فكلموهم أن يحملوهم فعرفوا الخضر فحملوه بغير نول فلما ركب في السفينة لم يفجأ إلا والخضر قد قلع لوحا من ألواح السفينة بالقدوم فقال له موسى قوم قد حملونا بغير نول عمدت إلى سفينتهم فخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فكانت الأولى من موسى نسيانا قال وجاء عصفور فوقع على حرف السفينة فنقر في البحر نقرا فقال له الخضر ما علمي وعلمك من علم الله إلا مثل ما نقص هذا العصفور من هذا البحر ثم خرجا من السفينة فبينما هما يمشيان على الساحل إذ أبصر الخضر غلاما يلعب مع الغلمان فأخذ الخضر رأسه بيده فأقلعته بيده فقلعته فقتله فقال له موسى أقتلت نفسا زكية
بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي الصبر قال وهذا أشد من الأولى قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض قال مائل فقام الخضر فأقامه بيده فقال موسى قوم أتيناهم فلم يطعمونا ولم يضيفونا لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك إلى قوله ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وددنا أن موسى كان صبر حتى يقص الله علينا من خبرهما قال سعيد بن جبير فكان ابن عباس يقرأ وكان أمامهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وكان يقرأ وأما الغلام فكان كافرا وكان أبواه مؤمنين باب قوله تعالى فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا مذهبا يسلك ومنه وسارب بالنهار به قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني يعلى بن مسلم وعمرو بن دينار عن سعيد بن جبير يزيد أحدهما على صاحبه وغيرهما قد سمعته يحدثه عن سعيد قال إن لا عند ابن عباس في بيته إذ قال سلوني قلت أي أبا عباس جعلني الله فداك بالكوفة رجل قاس يقال له نوف يزعم أنه ليس موسى بني إسرائيل أما عمرو فقال لي قد كذب عدو الله وأما يعلى فقال لي قال ابن عباس حدثني أبي بن كعب قال رسول الله صلى الله عليه وسلم موسى رسول الله عليه السلام قال ذكر الناس يوما حتى إذا فاضت العيون ورقت القلوب والله فأدركه رجل فقال أي رسول الله هل في الأرض أحد أعلم منك قال لا فعتب عليه إذ لم يرد العلم إلى الله قيل بلى قال أي ربي وأين قال بمجمع البحرين قال أي ربي اجعل لي علما أعلم ذلك منه فقال لي عمرو قال حيث يفارقك الحوت وقال لي على قال خذ نونا ميتا حيث ينفخ فيه الروح فأخذ حوتا فجعله في مكتل فقال لفتاه لا أكلفك إلا أن تخبرني بحيث يفارقك الحوت قال ما كلفت كثيرا فذلك قوله جل ذكره إذ قال موسى لفتاه يوشع بن نون ليست عن سعيد قال فبين هو في ظل صخرة في مكان سريان إذ تضرب الحوت وموسى نائم فقال فتاه لا أوقظه حتى إذا استيقظ نسي أن يخبره وتضرب الحوت حتى دخل البحر فأمسك الله عنه جرية البحر حتى كأن أثره في حجر قال لي عمرو هكذا كان أثره في حجر وحلق بين إبهاميه واللتين تليانها هما لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال قد قطع الله عنك النصب ليست هذه عن سعيد أخبره فرجع فوجد خضرا قال لي عثمان بن أبي سليمان على تنفسة خضراء على كبد البحر قال سعيد بن جبير مسجا بثوبه قد جعل طرفه تحت رجليه وطرفه تحت رأسه فسلم عليه موسى فكشف عن وجهه قال هل بأرضي من سلام من أنت قال أنا موسى قال موسى بني إسرائيل قال نعم فما شأنك قال جئت لتعلمني مما علمت رشدا قال أما يكفيك أن التوراة بيديك وأن الوحي يأتيك يا موسى إن لي علما لا ينبغي لك أن تعلمه وإن لك علما لا ينبغي لي أن أعلمه فأخذ طائر بمنقاره من البحر وقال والله ما علمي وعلمك في جنب علم الله إلا كما أخذ هذا الطائر بمنقاره من البحر حتى إذا ركب في السفينة وجد معابر صغارا تحمل أهل هذا الساحل إلى أهل هذا الساحل الآخر فقالوا عبد الله الصالح قال قلنا لسعيد خضر قال نعم
لا نحمله بأجر فخرقها واتد فيها وتيدا قال موسى أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال مجاهد منكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا كانت الأولى نسيانا والوسطى شرطا والثالثة عمدا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا لقي غلاما فقتله قال يعلى قال سعيد وجد غلمانا يلعبون فأخذ غلاما كافرا ظريفا فأضجعه ثم ذبحه بالسكين قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لم تعمل بالحنس وكان ابن عباس يقرأها زكية زاكية مسلمة كقولك غلاما زكيا فانطلق فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقام قال سعيد بيده هكذا ورفع يده فاستقام قال يعلى حسبت أن سعيدا قال فمسحه بيديه فاستقام لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال سعيد أجرا نأكله وكان وراءهم وكان أمامهم قراها ابن عباس أمامهم ملك يزعمون عن غير سعيد أنه هدد بن بداد الغلام المقتول اسمه يزعمون جيسور ملك يأخذ كل سفينة غصبا খিজির আলাইহিস সালামের ঘটনার মধ্যে বলা হয়েছে নৌকার একটা তক্তা ভেঙে ফেলেছিলেন, নৌকার মাঝি বিনা পয়সায় ওনাকে পার করাইছে, তার প্রতিদান দিলেন কি একটা তক্তা ভেঙে ফেলছে। আসলে ওই দেশের বাদশা সে সব নৌকা নিয়ে যেত, ছিনতাই করত, ভালো নৌকা পাইলে খারাপ নৌকা নিত না। তো এর থেকে বাঁচানোর জন্য উনি নৌকাটা ত্রুটি করে দিলেন, একটা তক্তা নষ্ট করে দিলেন, তাহলে এটা কেউ আর নেবে না, বাদশার লোক নেবে না। এরপরে ওপার যাওয়ার পরে কি করলেন, একটা ছেলে খেলাধুলা করতেছে, তাকে মুসা আলাইহিস সালাম খিজির আলাইহিস সালাম কি করলেন, কোনো কতালাহ মানে তাকে হত্যা করলেন। কোনো কোনো রাওয়ায়াতে বলা হয়েছে যে মানে কল্লাটা ধরে ছিঁড়ে ফেলাইছে, এত শক্তি ছিল। এখন ওই যে বাদশাহ নৌকা গসব করে নিত তার নাম কি হুদাদ ইবনু বুদাত, আর যেই গোলামকে হত্যা করেছিলেন তার নাম হলো জৈসুর। فأردت إذا هي مرت به أن يدعها لعيبها فإذا جاوز أصلحوها وانتفعوا بها ومنهم من يقول سدوها بقارورة ومنهم من يقول بالقار كان أبواه مؤمنين وكان كافرا فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا أن يحملهما حبه على أن يتابعه على دينه فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة هما به أرحم منهما بالأول الذي قتل خضر وزعم غير سعيد أنهما أبدلا جارية وأما داود بن أبي عاصم فقال عن غير واحد إنها جارية। باب قوله تعالى فلما جاوزها قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا إلى قوله عجبا صنع عملا حوالا تحولا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا إمرا ونكرا داهيا ينقاد كما تنقاد السن لا تخست واتخذت واحد رحمة من الرحم رحيم وهي أشد مبالغة من الرحمة ويظن أنه من الرحيم وتدعى مكة أم الرحم أي الرحمة تنزل بها। মক্কা শরীফের একটা নাম কি উম্মুর রহম, যেহেতু রহমত এখানে আল্লাহর রহমত নাজিল হয়, এখান থেকে সব জায়গায় বন্টন হয়ে যায়।
به قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثني سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن سعيد بن جبير قال قلت لابن عباس رضي الله عنهما إن نوفل البكالي يزعم أن موسى بني إسرائيل ليس موسى الخضر فقال كذب عدو الله. حدثنا أبي بن كعب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال قام موسى خطيبا في بني إسرائيل فقيل له أي الناس أعلم قال أنا فعتب الله عليه إذ لم يرد العلم إليه وأوحى إليه بلى عبد من عبادي بمجمع البحرين هو أعلم منك قال أي ربي كيف السبيل إليه قال تأخذ هوتا من في مكتل فحيثما فقدت الهوت فاتبعه قال فخرج موسى ومعه فتاه يوشع بن نون ومعهما الحوت حتى انتهيا إلى الصخرة فنزل عندها قال فوضع موسى رأسه فنام قال سفيان وفي حديث غير عمرو قال وفي أصل الصخرة عين يقال له الحياة لا يصيب من مائها شيء إلا حييا فأصاب الحوت من ماء تلك العين قال فتحرك وانسل من المكتل فدخل البحر فلما استيقظ موسى قال لفتاه آتنا غداءنا الآية قال ولم يجد النصب حتى جاوز ما أمر به قال له فتاه يوشع بن نون أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت الآية قال فرجعا يقصان في آثارهما فوجدا في البحر كالطاك ممر الحوت فكان للفتى عجبا وللحوت سربا قال فلما انتهيا إلى الصخرة إذا هما برجل مسجن بثوب فسلم عليه موسى قال وأنا بأرضك السلام فقال أنا موسى قال موسى بني إسرائيل قال نعم قال هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال له الخضر يا موسى إنك على علم من علم الله علمكه الله لا أعلمه وأنا على علم من علم الله علمنيه الله لا تعلمه قال بلى أتبعك قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا يمشيان على الساحل فمرت بهما سفينة فعرف الخضر فحملوهم في سفينتهم بغير نول يقول بغير أجر فركب السفينة قال ووقع عصفور على حرف السفينة فغمس منقاره البحر فقال الخضر لموسى ما علمك وعلمي وعلم الخلائق في علم الله إلا مقدار ما غمس هذا العصفور منقاره قال فلم يفجأ موسى إذ عمد الخضر إلى قدوم فخرق السفينة فقال له موسى قوم حملونا بغير نول عمدت إلى سفينتهم فخرقتهم لتغرق أهلها لقد جئت الآية فانطلق إذا هما بغلام يلعب مع الغلمان فأخذ الخضر برأسه فقطعه قال له موسى أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا إلى قوله فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فقال بيده هكذا فأقامه فقال له موسى إنا دخلنا هذه القرية فلم يضيفونا ولم يطعمونا لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وددنا أن موسى صبر حتى يقص علينا من أمرهما قال وكان ابن عباس يقرأ وكان أمامهم ملك يأخذ كل سفينة صالحة غصبا وأما الغلام فكان كافرا باب قوله تعالى قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا به قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو عن مصعب قال سألت أبي قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا أهم الحرورية قال لا هم اليهود والنصارى أما اليهود فكذبوا محمدا وأما النصارى فكفروا بالجنة وقالوا لا طعام فيها ولا شرابا والحرورية الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه وكان سعد يسميهم الفاسقين باب قوله تعالى
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم. به قال حدثنا محمد بن عبد الله قال حدثنا سعيد بن أبي مريم قال أخبرنا المغيرة قال حدثني أبو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله عنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه ليأتي الرجل العظيم السمين يوم القيامة لا يزن عند الله جناح بعوضة وقال اقرأوا فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. وعن يحيى بن بكير عن المغيرة بن عبد الرحمن عن أبي الزناد مثله. পড়ো। সূরা দিয়ে শুরু করবে না, পরের সূরা দিয়ে। الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وأصحابه الطيبين الطاهرين والأئمة المحدثين أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عواسمها وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن بردزبة الجعفي اليماني البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم مشائخه وتلاميذه وقراء صحيحه وشراحه خصوصا بعلوم شيخنا المكرم شيخ الحديث أستاذنا الأساتذة حضرت مولانا سراج من التوحيد مدد الله العلي في الدارين آمين يا رب العالمين. كافها يا عين صاد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن عباس أبصرهم واسمع الله يقوله وهم اليوم لا يسمعون ولا يبصرون في ضلال مبين. يعني قوله أسمع بهم وأبصر. الكفار يومئذ أسمعوا شيئا وأبصره لأرجمنك لأشتمنك ورئيا منظرا. وقال ابن عيينة تعزهم تزعجهم إلى المعاصي إجعازا. وقال مجاهد إدا عوجا. وقال ابن عباس بردا عطشا أثاثا مالا إدا قولا عظيما ركزا صوتا عتيا بكيا جماعة باك صليا صلى يصلي ناديا والنادي مجلسا. وقال مجاهد فليمدد فليدعه. باب قوله وأنذرهم يوم الحسرة. به إليه قال حدثنا عمر بن حفص بن قياس قال حدثني أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وعنهم قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يؤتى بالموت كهيئة كبش أملح فينادي مناد يا أهل الجنة فيشربون وينظرون فيقول هل تعرفون هذا فيقولون نعم هذا الموت وكلهم قد رآه. ثم ينادى يا أهل النار فيشربون وينظرون فيقول هل تعرفون هذا فيقولون نعم هذا الموت وكلهم قد رآه. فيذبح ثم يقول يا أهل الجنة خلود فلا موت ويا أهل النار خلود فلا موت. ثم قرأ وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهؤلاء في غفلة أهل الدنيا وهم لا يؤمنون. باب قوله تعالى وما نتنزل إلا بأمر ربك. به إليه قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا عمر بن ذر قال سمعت أبي سعيد عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال رسول الله قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا فنزلت وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا. باب قوله تعالى أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لا أوتين مالا وولدا. به إليه قال حدثنا حميدي قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق قال سمعت خبابا قال جئت العاص بن وائل السهمي أتقضاه حقا لي عنده قال لا أوطيك حتى تكفر بمحمد صلى الله عليه وسلم. فقلت لا حتى تموت ثم تبعث. قال وإني لميت ثم مبعوث.
قلت نعم. قال إن لي هناك مالا وولدا فأقضيك. فنزلت هذه الآية أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. ورواه الثوري والشعبة وحفص وأبو معاوية ووكيع عن الأعمش. باب قوله تعالى اطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. قال موثق به إليه. قال حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن خباب قال كنت قينا بمكة فعملت للعاص بن وائل سيفا فجئت أتقضاه فقال لا أعطيك حتى تكفر بمحمد. قلت لا أكفر بمحمد حتى يميتك الله ثم يحييك. قال إذا أماتني الله ثم بعثني ولي مال وولد. فأنزل الله أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. اطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. قال موثقا ولم يقل إلا الأشعري عن سفيان سيفا ولا موثقا. باب قوله تعالى كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. به إليه. قال حدثنا بشر بن خالد قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن سليمان قال سمعت أبا الضحى يحدث عن مسروق عن خباب قال كنت قينا في الجاهلية وكان لي دين على العاص بن وائل فآتاه يتقاضاه فقال لا أعطيك حتى تكفر من محمد. قال والله لا أكفر حتى يميتك الله ثم يبعثك. قال فذرني حتى أموت ثم أبعث فسوف أوتى مالا وولدا فأقضيك. فنزلت هذه الآية أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لا أوتين مالا وولدا. باب قوله تعالى ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. وقال ابن عباس الجبال هدما. به إليه. قال حدثنا يحيى قال حدثنا وكيع عن الأعمش عن أبي الضحى عن مسروق عن خباب قال كنت رجلا قينا وكان لي على العاص ابن وائل دين فآتيته أتقضاه فقال لا أقضيك حتى تكفر بمحمد. قال قلت لن أكفر به حتى تموت. قال ثم تبعث. قال وإني لمبعوث من بعد الموت فسوف أقضيك إذا رجعت إلى مال وولد. قال فنزلت أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. اطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तोहा कौला इब्न जुबैरिन बिन नबतियति तोहा या रजुलु युकौलु कुल्लु मा लम यंतिक बिहरफिन औ फीही तमतमातिन औ फ़ातिन फ़हिया उक़दतुन अज़री ज़हरी फ़युस्हितकुम युहलिककुम अल-मुस्ला तानीसुल अमसल यक़ूलु बिदीनिकुम युक़ालु खुज़िल मुस्ला खुज़िल अमसल सुम्मा अतू सफ़्फ़ा युक़ालु हल अतैत सफ़्फ़ल यौमा यानिल मुसल्ला अल्लज़ी युसल्ला फ़ीही फ़अवजसा अदमरा खौफ़न फ़ज़हबतिल वाउ मिन खीफ़तन लिकसरतिल ख़ुफ़ा फ़ी जुज़ूइन ay ala jazu'in nakli। मूसा अलैहिस्सालामेर জবানের জড়তা ছিল। আল্লাহ রাব্বুল আলামিনের কাছে তিনি দোয়া করছিলেন রব্বিশরাহ লি সাদরি ওয়া ইয়াসসির লি আমরি ওয়াহলুল উকদাতাম মিন লিসানি। উকদা কাকে বলা হয়? বলা হয়েছে কুল্লু মালাম ইয়ান্তিক বিহারফিন, প্রত্যেক ওই ব্যক্তি যে বিশেষ কোনো অক্ষর উচ্চারণ করতে পারে না। যেমন কেউ আছে র উচ্চারণ করতে পারে না,
আরব দেশে একজন বড় খতিব ছিল, র উচ্চারণ করতে পারত না। তো সে যখন বক্তৃতা দিত এরকম কোনো শব্দ ব্যবহার করত না যার মধ্যে র আছে। যেমন আল মাতর বলতো কি আল গাইস। তো ওনার যে দোষ আছে এটাকেও ধরতে পারত না। আবার আও ফিহি তামতামাতুন আও ফাআতুন ফাহিয়া উকদা। অনেক আছে যারা বলতে গেলে এক অক্ষর এক শব্দ দুইবার বলতে হয়। যেমন ত বলতে গেলে দুই তিনটে হয়ে যায় ত, যেমন ত ত ত ত ত। আবার অনেকের ফ দুইটা হয়ে যায়, যেমন বলল কি অফার, বলে কি অফার, মানে ফ দুইটা হয়ে যায় বা ত দুইটা হয়ে যায়। এটাকে বলা হয় কি ওকদা। তো তামতামা আর ফা এর অর্থ বোঝো? তা বারবার উচ্চারণ হয় বা ফা বারবার উচ্চারণ হয়, এই যে ত্রুটি এটাকে বলা হয় ওকদা। না পড়ো। খতবুকা বালুকা মিসাসা মাসদারু মাসাহু মাসাসান লানাং ফাসান্নাহু লা নুজারিয়ান্নাহু কআন ইয়ালুহুল মাউ ওয়াসফসফু আল মুস্তাঈ মিনাল আরদি ওয়া ক্বালা মুজাহিদুন আওজারা আফকালা মিন জিনাতিল কওমি আল হুলিয়ুল লাযী ইস্তাআরু মিন আলি ফিরআউনা ফাকাযাফতুহা ফালকাইতুহা আলকা সানা ফানাসিয়া মূসা হুম ইয়াকুলুনাহু আখতাআর রাব্বু আল্লাহ ইয়ারজিউ ইলাইহিম কওলা আল ইজলু হামসা হিসাল আকদাম হাশারতানি আমা আন হুজ্জতি ওয়াকাদ কুনতু বাসীরা ফিদ দুনিয়া ক্বালা ইবনু আব্বাস বিকবাসিন দাল্লুত তরিকা ওয়া কানু শাতিন فقال إن لم أجد عليها من يهدي الطريق أتاكم بنار توقدون قال ابن وين أمثلهم طريقة أعدلهم وقال ابن عباس حدما لا يظلم فيهدم من حسناته وزن واديا ولا أمتا رابية سيرتها حالتها الأولى النهى التقى ضنكا الشكاو هوا شكيا بالوادي المقدس المبارك طوى اسم الوادي بملكنا بأمرنا مكانا سوى منصف بينهم يابسا على قدر على موعد ولا تنيا ولا تضعفا يفرط عقبة বাবু কওলিহি তাআলা ওয়াস্তানা'তুকা লিনাফসি বিহি ক্বালা হাদাসানা সালত ইবনে মুহাম্মাদিন ক্বালা হাদাসানা মাহদি ইবনে মাইমুনিন ক্বালা হাদাসানা মুহাম্মদ ইবনে সিরিন আন আবি হুরায়রা আন রাসূলিল্লাহি সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ক্বালা ইলতাকা আদম ওয়া মূসা ফাকালা মূসা লি আদম আনতাল্লাযী أشقيت الناس وأخرجتهم من الجنة قال آدم أنت موسى الذي اصطفاك الله برسالته واصطفاك لنفسه وأنزل عليك التوراة قال نعم قال فوجدتها كتب علي قبل أن يخلقني قال نعم فحج آدم موسى باب قوله تعالى ولقد أوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا ولا تخافوا دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فأغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى
وبه قال حدثنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا روح قال حدثنا شعبة قال حدثنا أبو بشر عن سعيد بن زبير عن ابن عباس قال لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة واليهود تصوم يوم عاشوراء فسألهم فقالوا هذا اليوم الذي ظهر فيه موسى على فرعون فقال النبي صلى الله عليه وسلم نحن أولى بموسى منهم فصوموا. باب قوله تعالى فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى. وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا أيوب بن نجار عن يحيى بن أبي كثير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال حاج موسى آدم فقال له أنت الذي أخرجت الناس من الجنة بذنبك وأشقيتهم قال آدم يا موسى أنت الذي اصطفاك الله برسالته وبكلامه أتلومني على أمر كتبه الله علي قبل أن يخلقني أو قدره علي قبل أن يخلقني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فحج موسى. سورة الأنبياء. به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت عبد الرحمن بن يزيد عن عبد الله قال بني إسرائيل والكهف ومريم وطه والأنبياء هن من العتاق الأولى وهن من تلادي. وقال قتادة جزازا قطعهن. وقال الحسن في فلك مثل فلكة المغزل يسبحون يدورون. قال ابن عباس نفشت رعت ليلا يسحبون يمنعون أمتكم أمة واحدة قال دينكم دين واحدة. وقال إكرمة حطب بالحبشية. وقال غيره أحس توقعوا من أحسست خامدين حامدين. والحسيد مستأصل يقع على الواحد والاثنين والجمع لا يستحسرون لا يعوون. ومنه حسير وحسرت بعيري عميق بعيد نكسوا ردوا صنعة لبوس الدروع تقطعوا أمرهم اختلفوا. الحسيس والحس والجرس والحمس واحد وهو من الصوت الخفي آذناك علمناك أذنتكم إذا أعلمته فأنت وهو على سواء لم تقدر. وقال مجاهد لعلكم تسألون تفهمون ارتضى رضي التماثل الأصنام السجل الصحيفة. باب قوله تعالى كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا. وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن المغيرة بن نعمان شيخ من النخي عن سعيد بن زبير عن ابن عباس قال خطب النبي صلى الله عليه وسلم فقال إنكم محشرون إلى الله حفاة عراة غرلا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ثم إن أول من يقصى يوم القيامة إبراهيم ألا إنه يجاء برجال من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال فأقول يا ربي أصحابي فيقول لا تدري ما أحدثوا بعدك فأقول كما قال العبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم إلى قوله شهيد فيقول إن هؤلاء لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم. তোমারি আশিকান বারে বারে যায় মদিনায় রওজা পাকের পাশে দাঁড়িয়ে প্রাণ ভরে সালাম জানাই রাসূল তোমারি আশিকান বারে বারে যায় মদিনায় রওজা পাকের পাশে দাঁড়িয়ে
প্রাণ ভরে সালাম জানাই। খোদার দিদার পেতে ওসিলা শুধু তোমার শরণ, গুনারাশি ক্ষমা করে মোদেরে তুমি করবে বরণ। খোদার দিদার পেতে ওসিলা শুধু তোমার শরণ, গুনারাশি ক্ষমা করে মোদেরে তুমি করবে বরণ। তোমার শাফায়াত ছাড়া মোদের কোনো নাই কয় উপায়, নাই কয় উপায় রাসূল। তোমারি আশিকান বারে বারে যায় মদিনায়, রওজা পাকের পাশে দাঁড়িয়ে প্রাণ ভরে সালাম জানায় রাসূল। তোমারি আশিকান বারে বারে যায় মদিনায়, তোমায় মেনে চলে যারা শুধু তারাই প্রিয়। তোমাকে যে ভালোবাসে শাফায়াত তুমি তাদের দিও। তোমায় মেনে চলে যারা শুধু তারাই প্রিয়। তোমাকে যে ভালোবাসে শাফায়াত তুমি তাদের দিও। রাসূল পাকের মধুর বাণী, রাসূল পাকের মধুর বাণী, হৃদয় আমার গায় যে সদায়, গায় যে সদায় রাসূল। তোমারি আশিকান বারে বারে যায় মদিনায়। বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম। সূরাতুল হজ। وقال ابن عيينة المخبتين المطمئنين وقال ابن عباس في إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته إذا حدث ألقى الشيطان في حديثه فيبطل الله ما يلقي الشيطان ويحكم آياته ويقال أمنيته قراءته إلا أمانية يقرؤون ولا يكتبون. وقال مجاهد مشيد بالقصة جس. وقال غيره يستون يفرطون من السطوة ويقال يستون يبتشون. وهدوا إلى الطيب من القول ألهموا إلى القرآن وهدوا إلى الصراط المستقيم إلى صراط الحميد الإسلام. وقال ابن عباس بسبب بحبل إلى سقف البيت ثاني عطفه مستكبر تزهل تشغل. باب قوله تعالى وترى الناس سكارى. به قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا أبو صالح عن أبي سعيد الخدري قال قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله عز وجل يوم القيامة يا آدم فيقول لبيك ربنا وسعديك فينادى بصوت إن الله يأمرك أن تخرج من ذريتك بعثا إلى النار. قال يا ربي وما بعث النار؟ قال من كل 1000 أراه. قال 999.
فحينئذ تضع الحامل حملها ويشيب الوليد وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد فشك ذلك على الناس حتى تغيرت وجوههم. قال النبي صلى الله عليه وسلم من يأجوج ومأجوج 999 ومنكم واحد ثم أنتم في الناس كالشعرة السوداء في جنب الثور الأبيض أو كالشعرة البيضاء في جنب الثور الأسود وإني لأرجو أن تكونوا ربع أهل الجنة فكبرنا ثم قال ثلث أهل الجنة فكبرنا ثم قال شطر أهل الجنة فكبرنا. وقال أبو أسامة عن الأعمش ترى الناس سكارى وما هم بسكارى قال من كل 1999. وقال جرير وعيسى بن يونس وأبو معاوية سكرى وما هم بسكرى. باب قوله تعالى ومن الناس من يعبد الله على حرف شك أطرفناهم وسعناهم. به قال حدثني إبراهيم بن الحارث قال حدثنا يحيى بن أبي بكير قال حدثنا إسرائيل عن أبي حسين عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال ومن الناس من يعبد الله على حرف قال كان الرجل يقدم المدينة فيسلم فإن ولدت امرأته غلاما ونتجت خيله قال هذا دين صالح وإن لم تلد امرأته ولم تنتج خيله قال هذا دين سوء. باب قوله تعالى هذان خصمان اختصموا في ربهم. به قال حدثنا حجاج بن منهال قال حدثنا هشيم قال أخبرنا أبو هاشم عن أبي مجلز عن قيس بن عباد عن أبي ذر رضي الله عنه أنه كان يقسم قسما إن هذه الآية هذان خصمان اختصموا في ربهم نزلت في حمزة وصاحبيه وعتبة وصاحبيه يوم برزوا في يوم بدر. رواه سفيان عن أبي هاشم قال عثمان عن جرير عن منصور عن أبي هاشم عن أبي مجلس قوله. به قال حدثنا الحجاج بن منهال قال حدثنا معتمر بن سليمان قال سمعت أبي قال حدثنا أبو مجلس عن قيس بن عباد عن علي رضي الله عنه قال أنا أول من يجلس بين يدي الرحمن للخصومة يوم القيامة. قال قيس وفيهم نزلت هذان خصمان اختصموا في ربهم. قال هم الذين بارزوا يوم بدر علي وحمزة وعبيدة وشيبة بن ربيعة وعتبة بن ربيعة والوليد بن عتبة. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المؤمنون. قال ابن عيينة 7 طرائق 7 سماوات لها سابقون سبقت لهم السعادة قلوبهم وجلة خائفين. وقال ابن عباس هيهات هيهات بعيد بعيد فاسأل العادين الملائكة لناكب لعادلون كالحون عابسون. وقال غيره من سلالة الولد والنطفة السلالة والجنة والجنون واحد والغساء والزبد وما ارتفع عن الماء وما لا ينتفع به يرفعون أصواتهم كما تجأر البقرة على أعقابكم رجع على عقبيه سامرا من السمر والجمع والسمار والسامر هاهنا في موضع الجمع تسحرون تعمون من السحر. এখানে কোনো হাদিস আনেন নাই, শুধু কিছু শব্দের অর্থ করেছেন। সূরাতুন নূর মিন খিলালিহি মিন বাইনি আদআফিস সাহাব সানা বারকিহি ওয়া হুয়া ad-দিয়াউ মুযঈনিনা ইউকালু লিল মুস্তাহজি মুযঈন أشتاتا وشتا وشتات وشت واحد. قال ابن عباس سورة أنزلناها بيناها. وقال غيره سمي القرآن لجماعة السور وسميت السورة لأنها مقطوعة من الأخرى فلما قرن بعضها إلى بعض سمي قرآنا. وقال سعد بن عياز السمالي المشكاة القوة بلسان الحبشة. وقوله تعالى إن علينا جمعه وقرآنه تأليف بعضه إلى بعض فإذا قرأناه فاتبع قرآنه فإذا جمعناه وألفناه فاتبع قرآنه أي ما جمع فيه فاعمل بما أمرك وانتهي عما نهاك. ويقال ليس لشعره قرآن أو تأليف. وسمي الفرقان لأنه يفرق بين الحق والباطل. ويقال للمرأة ما قرأت بسلاقة أي لم تجمع في بطنها ولدا. قال
فرضناها أنزلنا فيها فرائد مختلفة ومن قرأ فرضناها يقول فرضنا عليكم وعلى من بعدكم. قال مجاهد أو الطفل الذين لم يدروا لما بهم من الصغر. وقال الشعبي أولي الإربة من ليس له عرب. وقال مجاهد لا يهمه إلا بطنه ولا يخاف على النساء. وقال طاووس هو الأحمق الذي لا حاجة له في النساء. যাদের হাজাত নেই মহিলাদের প্রতি তাকে বলা হয়েছে আহমক। বাবু কৌলিহি আযযা ওয়া জাল ওয়াল্লাযীনা ইয়ারমুনা আযওয়াজাহুম ওয়া লাম ইয়াকুল লাহুম শুহাদা বিহি ক্বালা হাদাসানা ইসহাক ক্বালা হাদাসানা মুহাম্মদ ইবনে ইউসুফ আল ফিরিয়াবি قال حدثنا الأوزاعي قال حدثني الزهري عن سهل بن سعد أن عويمرا أتى عاصم بن عدي وكان سيد بني عجلان فقال كيف تقولون في رجل وجد مع امرأته رجلا أيقتله فتقتلونه أم كيف يصنع صلي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. فأتى عاصم النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله فكره رسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل فسأله عويمر فقال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كره المسائل وعابها. قال عويمر والله لا أنتهي حتى أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن ذلك. فجاء عويمر فقال يا رسول الله رجل وجد مع امرأته رجلا أيقتله فتقتلونه أم كيف يصنع. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل الله القرآن فيك وفي صاحبتك. فأمرهما رسول الله صلى الله عليه وسلم بالملاعنة بما سمى الله في كتابه فلاعنها ثم قال يا رسول الله إن حبستها فقد ظلمتها فطلقها فكانت سنة لمن كان بعدهما في المتلاعنين. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظروا فإن جاءت به أصحم أدعج العينين عظيم اليتين خدلج الساقين فلا أحسب عويمرا إلا قد صدق عليها. وإن جاءت به أحيمرا كأنه وحرا فلا أحسب عويمرا إلا قد كذب عليها. فجاءت به على النعت الذي نعت رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصديق عويمر فكان بعد ينسب إلى أمه. باب قوله تعالى والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين. به قال حدثني سليمان بن داود أبو الربيع قال حدثنا فليح عن الزهري عن سهل بن سعد أن رجلا أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله أرأيت رجلا رأى مع امرأته رجلا أيقتله فتقتلونه أم كيف يفعل. فأنزل الله فيهما ما ذكر في القرآن من التلاعن. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قضي فيك وفي امرأتك. قال فتلاعنا وأنا شاهد عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ففارقها فكانت سنة أن يفرق بين المتلاعنين. وكانت حاملا فأنكر حملها وكان ابنها يدعى إليها. ثم جرت السنة في الميراث أن يرثها وورثت منه ما فرض الله له. باب ويدرأ عنها العذاب. به قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي عن هشام بن حسان قال حدثنا إكرم عن ابن عباس أن هلال بن أمية قذف امرأته عند النبي صلى الله عليه وسلم بالشريك بن سهمة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم البينة أو حد في ظهرك. فقال يا رسول الله إذا رأى أحدنا على امرأته رجلا ينطلق يلتمس البينة. فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول البينة وإلا حد في ظهرك. فقال هلال والذي بعثك بالحق إنه لصادق ولا ينزلن الله في ما يبرئ ظهري من الحد. فنزل جبريل وأنزل عليه والذين يرمون أزواجهم فقرأ حتى بلغ إن كان من الصادقين. فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم فأرسل إليها فجاء هلال فشهد. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله يعلم أن أحدكما كاذب فهل منكما تائب. ثم قامت فشهدت. فلما كانت عند الخامسة وقفوها وقالوا إنها موجبة. قال ابن عباس فتلكأت ونكست حتى ظننا أنها ترجع. ثم قالت لا أفضه قومي سائر اليوم فمضت.
فقال النبي صلى الله عليه وسلم أبصروها فإن جاءت به أكحل العينين سابغ الإليتين خدلج الساقين فهو لشريك بن سحمة فجاءت به كذلك. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لولا ما مضى من كتاب الله لكان لي ولها شأن. باب قوله تعالى والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. به قال حدثني مقدم بن محمد بن يحيى قال حدثنا عمي القاسم بن يحيى عن عبيد الله وقد سمع منه عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رجلا رمى امرأته فانتفى من ولدها في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأمر بهما رسول الله صلى الله عليه وسلم فتلاعنا كما قال الله ثم قضى بالولد للمرأة وفرق بين المتلاعنين. باب قوله تعالى إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم أفاك كذاب. به قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا سفيان عن معمر عن الزهري عن عروة عن عائشة رضي الله عنها والذي تولى كبره قالت عبد الله بن أبي بن سلول. باب قوله تعالى لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا إلى قوله الكاذبون. به قال حدثنا يحيى بن بكير قال حدثنا ليس عن يونس عن ابن شهاب قال أخبرني عروة بن الزبير وسعيد بن المسيب وعلقمة بن وقاص وعبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود عن حديث عائشة رضي الله تعالى عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم حين قال لها أهل الإفك ما قالوا فبرأها الله مما قالوا وكل حدثني طائفة من الحديث وبعد حديثهم يصدق بعضا وإن كان بعضهم أوعى له من بعض. الذي حدثني عروة عن عائشة أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وسلم قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أراد أن يخرج أقرع بين أزواجه فأيتهن خرج سهمهما خرج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم معه. قالت عائشة فأقرع بين أزواجه فأقرع بيننا في غزوة غزاها فخرج سامي فخرجت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من غزوته تلك وقفل ودنونا من المدينة قافلين آذن ليلة بالرحيل فقمت حين آذنوا بالرحيل فمشيت حتى جاوزت الجيش فلما قضيت شاني أقبلت إلى رحلي فإذا عقد لي من جزع أصفار قد انقطع فالتمست عقدي وحبسني ابتغاؤه وأقبل الرهط الذين كانوا يرحلون لي فاحتملوا هودجي فرحلوه على بعير الذي كنت ركبت وهم يحسبون أني فيه وكان النساء إذ ذاك خفافا لم يسقلهن اللحم إنما يأكلن العلكة من الطعام فلم يستنكر القوم خفة الهودج حين رفعوه وكنت جارية حديثة السن فبعثوا الجمل وساروا فوجدت عقدي بعدما استمر الجيش فجئت منازلهم وليس بها داع ولا مجيب فأممت منزلي الذي كنت به وظننت أنهم سيفقدوني فيرجعون إلي فبين أنا جالسة في منزلي غلبتني عيني فنمت وكان صفوان بن المعطل السلمي ثم الزكواني من وراء الجيش فأدلج فأصبح عند منزلي فرأى سواد إنسان نائم فأتاني فعرفني حين رآني وكان يراني قبل الحجاب فاستيقظت باسترجاعه حين عرفني فخمرت وجهي بجلبابي والله ما كلمني كلمة ولا سمعت منه كلمة غير استرجاعه حتى أناخ راحلته فوطئ على يديها فركبتها فانطلق يقود بالراحلة حتى أتينا الجيش بعدما نزلوا موغرين في نحر الظهيرة فهلك من هلك وكان الذي تولى الإفك عبد الله بن أبي بن سلول فقدمنا المدينة فاشتكيت حين قدمت شهرا والناس يفيدون في قول أصحاب الإفك ولا أشعر بشيء من ذلك وهو يريبني في وجعي أني لا أعرف من رسول الله صلى الله عليه وسلم اللطف الذي كنت أرى منه حين أشتكي إنما يدخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم فيسلم ثم يقول كيف تيكم ثم ينصرف فذاك الذي يريبني ولا أشعر بالشر حتى خرجت بعدما نقهت فخرجت أمي معي أم مستا قبل المناصي هو متبرزنا وكنا لا نخرج إلا ليلا إلى ليل وذلك
قبل أن تتخذ الكنوف قريبا من بيوتنا وأمرنا أمر العرب الأول في التبرز قبل الغائط فكنا نتأذى بالكنوف أن نتخذها عند بيوتنا. فانطلقت أنا وأم مستا وهي ابنة أبي رحم بن عبد مناف وأمها بنت الصخر بن عامر خالة أبي بكر الصديق وابنها مسته بن أساسة. فأقبلت أنا وأم مستا قبل بيتي وقد فرغنا من شاننا. فعصرت أم مستا في مرتها فقالت تعيس مستا. فقلت لها بئس ما قلت أتسبين رجلا شهد بدرا؟ قالت أي هنته أولم تسمعي ما قال؟ قالت قلت وما قال؟ قالت فأخبرتني بقول أهل الإفك فازددت مرضا على مرضي. قالت فلما رجعت إلى بيتي ودخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم تعني سلم ثم قال كيف تيكم؟ فقلت أتأذن لي أن آتي أبوي؟ قالت وأنا حينئذ أريد أن أستيقن الخبر من قبلهما. قالت فأذن لي رسول الله صلى الله عليه وسلم فجئت أبوي فقلت لأمي يا أمتاه ما يتحدث الناس؟ قالت يا بني هوني عليك فوالله لقلما كانت امرأة قد وضيئة عند رجل يحبها ولها ضرائر إلا أكثرن عليها. قالت فقلت سبحان الله أولقد تحدث الناس بهذا؟ قالت فبكيت تلك الليلة حتى أصبحت لا يرقأ لي دمع ولا أكتحل بنوم حتى أصبحت أبكي. فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب وأسامة بن زيد رضي الله عنهما حين استلبس الوحي يستأمرهما في فراق أهله. قالت فأما أسامة بن زيد فأشار على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالذي يعلم من براءة أهله وبالذي يعلم لهم في نفسه من الود. فقال يا رسول الله أهلك وما نعلم إلا خيرا. وأما علي بن أبي طالب فقال يا رسول الله لم يضيق الله عليك والنساء سواها كثير وإن تسأل الجارية تصدق. قالت فدعا رسول الله صلى الله عليه وسلم بريرة فقال أي بريرة هل رأيت من شيء يريبك؟ قالت بريرة لا والذي بعثك بالحق إن رأيت عليها أمرا أغمسه عليها سوى أنها جارية حديثة السن تنام عن عجين أهلها فتأتي الداجن فتأكله. فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فاستعذر يومئذ من عبد الله بن أبي بن سلول. قالت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر يا معشر المسلمين من يعذرني من رجل قد بلغني أذاه في أهل بيتي فوالله ما علمت على أهلي إلا خيرا ولقد ذكروا رجلا ما علمت عليه إلا خيرا وما كان يدخل على أهلي إلا معي. فقام سعد بن معاذ الأنصاري فقال يا رسول الله أنا أعذرك منه إن كان من الأوس ضربنا عنقه وإن كان من إخواننا من الخزرج أمرتنا ففعلنا أمرك. قالت فقام سعد بن عبادة وهو سيد الخزرج وكان قبل ذلك رجلا صالحا ولكن احتملته الحمية فقال لسعد كذبت لعمر الله لا تقتله ولا تقدر على قتله. فقام أسيد بن حزير وهو ابن عم سعد فقال لسعد بن عبادة كذبت لعمر الله لنقتلنه فإنك منافق تجادل عن المنافقين. فتصاور الحيان الأوس والخزرج حتى حموا أن يقتتلوا ورسول الله صلى الله عليه وسلم قائم على المنبر فلم يزل رسول الله صلى الله عليه وسلم يخفضهم حتى سكتوا وسكت. قالت فمكثت يوم ذلك لا يرقأ لي دمع ولا أكتحل بنوم. قالت فأصبح أبواي عندي وقد بكيت ليلتين ويوما لا أكتحل بنوم ولا يرقأ لي دمع يظنان أن البكاء فالك كبدي. قالت فبينما هما جالسان عندي وأنا أبكي فاستأذنت علي امرأة من الأنصار فأذنت لها فجلست تبكي معي. قالت فبينا نحن على ذلك دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسلم ثم جلس. قالت ولم يجلس عندي منذ قيل ما قيل قبلها وقد لبس شهرا لا يوحى إليه في شاني. قالت فتشهد رسول الله صلى الله عليه وسلم حين جلس ثم قال أما بعد يا عائشة فإنه قد بلغني عنك كذا وكذا فإن كنت بريئة فسيبرئك الله وإن كنت ألممت بذنب فاستغفر الله وتوبي إليه.
فإن العبد إذا اعترف بذنبه ثم تاب إلى الله تاب الله عليه. قالت فلما قضى رسول الله صلى الله عليه وسلم مقالته قلص دمعي حتى ما أحس منه قطرة، فقلت لأبي أجب رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما قال. قال والله ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. فقلت لأمي أجيبي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت ما أدري ما أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم. قالت قلت وأنا جارية حديثة السن لا أقرأ كثيرا من القرآن إني والله لقد علمت لقد سمعتم هذا الحديث حتى استقر في أنفسكم وصدقتم به، فلا إن قلت لكم إني بريئة والله يعلم أني بريئة لا تصدقونني بذلك، ولئن اعترفت لكم بأمر والله يعلم أني منه بريئة لا تصدقني والله ما أجد لكم مثلا إلا قول أبي يوسف قال فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. قالت ثم تحولت فاتجهت على فراشي. قالت وأنا حينئذ أعلم أني بريئة وأن الله مبرئي ببراءتي، ولكن والله ما كنت أظن أن الله منزل في شاني وحيا يتلى، ولا شاني في نفسي كان أحقر من أن يتكلم الله في بأمر يتلى، ولكن كنت أرجو أن يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في النوم رؤيا يبرئني الله بها. قالت فوالله ما رام رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا خرج أحد من أهل البيت حتى أنزل عليه فأخذه ما كان يأخذه من البرحاء، حتى إنه ليتحدر منه مثل الجمان من العرق وهو في بيت في يوم شات من ثقل القول الذي ينزل عليه. قالت فلما سري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم سري عنه وهو يضحك، فكان أول كلمة تكلم بها يا عائشة أما الله عز وجل فقد برأك. فقالت أمي قومي إليه. قالت فقلت والله لا أقوم إليه ولا أحمد إلا الله عز وجل. وأنزل الله عز وجل إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه العشر الآيات كلها. فلما أنزل الله في براءتي قال أبو بكر الصديق رضي الله عنه وكان ينفق على مستح بن أساسة لقرابته منه وفقري والله لا أنفق على مستح شيئا أبدا بعد الذي قال لعائشة ما قال. فأنزل الله ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. قال أبو بكر بلى والله إني أحب أن يغفر الله لي، فرجع إلى مستح النفقة التي كان ينفق عليه وقال والله لا أنزعها منه أبدا. قالت عائشة وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل زينب ابنة جحش عن أمري، فقال يا زينب ماذا علمت أو رأيت؟ فقالت يا رسول الله أحمي سمعي وبصري ما علمت إلا خيرا. قالت وهي التي كانت تساميني من أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم فعصمها الله بالورع، وطفقت أختها حمنة تحارب لها فهلكت في من هلك من أصحاب الإفك। ইফকের হাদিস পরে একটু জিরাইতে হয় না? বুখারী শরীফের কঠিন হাদিসগুলোর মধ্যে এটা আর একটা হাদিস। এবং লম্বা হাদিস কিতাবুল মাগাজিতে আমরা বিস্তারিত এই হাদিস নিয়ে আলোচনা করেছি। বাবু কওলিহি ওয়ালাউলা ফাদলুল্লাহি আলাইকুম ওয়া রাহমাতুহু ফিদ দুনিয়া ওয়াল আখিরাতি লামাসসাকুম ফীমা আফাদতুম ফীহি আযাবুন আযীম। ওয়া ক্বালা মুজাহিদ তালাক্কাউনাহু ইয়ারউইহি বা'দুকুম আন বা'দিন তুফিদুনা তাকুলুন বিহি ক্বালা হাদাসানা মুহাম্মদ ইবনে কাসীর ক্বালা হাদাসানা সুলাইমান আন হুসাইন عن أبي وائل عن مسروق عن أم رومان أم عائشة أنها قالت لما رميت عائشة خرت مغشيا عليها باب قوله تعالى إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم. به قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال حدثنا هشام أن ابن جريج أخبرهم قال ابن أبي مليكة سمعت عائشة تقرأ إذ تلقونه بألسنتكم. باب قوله تعالى ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا
به قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا يحيى عن عمر بن سعيد بن أبي حسين قال حدثني ابن أبي مليكة قال استأذن ابن عباس قبل موتها على عائشة وهي مغلوبة قالت أخشى أن يثني علي فقيل ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن وجوه المسلمين قالت إذنوا له فقال كيف تجدينك قالت بخير إن اتقيت قال فأنت بخير إن شاء الله زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم ينكح بكرا غيرك ونزل عذرك من السماء ودخل ابن الزبير خلافه فقال دخل ابن عباس فأثنى علي ووددت أني كنت نسيا منسيا به قال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا عبد الوهاب بن عبد المجيد قال حدثنا ابن عون عن القاسم أن ابن عباس رضي الله عنه استأذن على عائشة نحوه ولم يذكر نسيا منسيا باب قوله تعالى يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا به قال حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن الأعمش عن أبي الدحان مسروق عن عائشة رضي الله عنها قالت جاء حسان بن ثابت يستأذن عليها قلت أتأذنين لهذا قالت أوليس قد أصابه عذاب عظيم قال سفيان تعني ذهاب بصره فقال حسان رزان ما تظن بريبة وتصبح غرسا من لحوم الغوافل قالت لكن أنت باب قوله تعالى ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم به قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا ابن أبي عدي قال أنبأنا شعبة عن الأعمش عن أبي الدحان مسروق قال دخل حسان بن ثابت على عائشة فشبب وقال حسان رزان ما تظن بريبة وتصبح غرسا من لحوم الغوافل قالت عائشة لست كذلك قلت تدعين مثل هذا يدخل عليك وقد أنزل الله والذي تولى كبره منهم فقالت وأي عذاب أشد من العمى وقالت وقد كان يرد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم باب قوله تعالى إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا الآية إلى قوله رؤوف رحيم ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين إلى قوله والله غفور رحيم وقال أبو سمان هشام بن عروة قال أخبرني أبي عن عائشة قالت لما ذكر من شان الذي ذكر وما علمت به قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في خطيبا فتشهد فحمد الله وأثنى عليه بما هو أهله ثم قال أما بعد أشيروا علي في أناس أبنوا أهلي وأيم الله ما علمت على أهلي من سوء وأبنوهم بمن والله ما علمت عليه من سوء قط ولا يدخل بيتي قط إلا وأنا حاضر ولا غبت في سفر إلا غاب معي فقام سعد بن معاذ فقال إذن لي يا رسول الله أن نضرب أعناقهم وقام رجل من بني الخزرج وكانت أم حسان بن ثابت من رهط ذلك الرجل فقال كذبت أما والله أن لو كانوا من الأوس ما أحببت أن تضرب أعناقهم حتى كاد أن يكون بين الأوس والخزرج شر في المسجد وما علمت فلما كان مساء ذلك اليوم خرجت لبعض حاجتي ومعي أم مصطفى عصرت وقالت تيس مصطفى قلت أي أمي تسبين ابنك وسكتت ثم عصرت الثانية فقالت تعيس مست فقلت لها تسبين ابنك ثم عصرت الثالثة فقالت تعيس مست فانتهرتها فقالت والله ما أسبه إلا فيك فقلت في أي شاني قالت فبقرت للحديث فقلت وقد كان هذا قالت نعم والله فرجعت إلى بيتي كأن الذي خرجت له لا أجد منه قليلا ولا كثيرا ووعدت فقلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم أرسليني إلى بيت أبي فأرسل معي الغلام فدخلت الدار فوجدت أم رومان في السفل وأبا بكر فوق البيت يقرأ فقالت أمي ما جاء بك يا بني فأخبرتها وذكرت لها الحديث وإذا هو لم يبلغ منها مثل ما بلغ مني فقالت يا بني خفزي عليك الشان فإنه والله لقلما كانت امرأة قط حسناء عند رجل يحبها لها ضرائر إلا حسدنها وقيل فيها وإذا لم يبلغ منها ما بلغ مني قلت وقد علم به أبي قالت نعم
قلت ورسول الله صلى الله عليه وسلم قالت نعم ورسول الله صلى الله عليه وسلم واستعبرت وبكيت فسمع أبو بكر صوتي وهو فوق البيت يقرأ فنزل فقال لأمي ما شانها قالت بلغها الذي ذكر من شانها ففاض عيناه قال أقسمت عليك أي بني إلا رجعت إلى بيتك فرجعت ولقد جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم بيتي فسأل عني خادمتي فقالت لا والله ما علمت عليها عيبا إلا أنها كانت تركض حتى تدخل الشاة فتأكل خميرها أو عجينها وانتهرها بعض أصحابه فقال أصدقي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أسقطوا لها به فقالت سبحان الله والله ما علمت عليها إلا ما يعلم الصائغ على تبر الذهب الأحمر وبلغ الأمر إلى ذلك الرجل الذي قيل له فقال سبحان الله والله ما كشفت كنف أنثى قط قالت عائشة فقتل شهيدا في سبيل الله قالت وأصبح أبواي عندي فلم يزال حتى دخل علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد صلى العصر ثم دخل وقد اكتنفني أبواي عن يميني وعن شمالي فحمد الله وأثنى عليه ثم قال أما بعد يا عائشة إن كنت قارفت سوءا أو ظلمت فتوبي إلى الله فإن الله يقبل التوبة عن عباده قالت وقد جاءت امرأة من الأنصار فهي جالسة بالباب فقلت ألا تستحيي من هذه المرأة أن تذكر شيئا فوعظ رسول الله صلى الله عليه وسلم فالتفت إلى أبي فقلت أجبه قال فماذا أقول فالتفت إلى أمي فقلت أجيبيه فقالت أقول ماذا فلما لم يجيبه تشهدت فحمدت الله تعالى وأثنيت عليه بما هو أهله ثم قلت أما بعد فوالله لئن قلت لكم إني لم أفعل والله عز وجل يشهد أني لصادقة ما ذاك بنافعي عندكم لقد تكلمتم به وأشربته قلوبكم وإن قلت إني فعلت والله يعلم أني لم أفعل لتقولن قد باءت به على نفسها وإني والله ما أجد لي ولكم مثلا والتمست اسم يعقوب فلم أقدر عليه إلا أبا يوسف حين قال فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وأنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم من ساعته فسكتنا فرفع عنه وإني لا تبين السرور في وجهه وهو يمسح جبينه ويقول أبشري يا عائشة فقد أنزل الله براءتك قالت وكنت أشد ما كنت غضبا فقال لي أبوي قومي إليه فقلت والله لا أقوم إليه ولا أحمده ولا أحمدكما ولكن أحمد الله الذي أنزل براءتي لقد سمعتموه فما أنكرتموه ولا غيرتموه وكانت عائشة تقول أما زينب ابنة جحش فعصمها الله بدينها فلم تقل إلا خيرا وأما أختها حمنا فهلكت في من هلك وكان الذي يتكلم فيه مستا وحسان بن ثابت والمنافق عبد الله بن أبي وهو الذي كان يستوشيه ويجمعه وهو الذي تولى كبره منهم هو وحمنا قالت فحلف أبو بكر ألا ينفع مستها بنافعة أبدا فأنزل الله عز وجل ولا يأتل أولو الفضل منكم إلى آخر الآية يعني أبا بكر والساعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين يعني مستها إلى قوله ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم حتى قال أبو بكر بلى والله يا ربنا إنا لنحب أن تغفر لنا وعاد له بما كان يصنع باب وليضربن بخمرهن على جيوبهن وقال أحمد بن شبيب قال حدثنا أبي عن يونس قال ابن شهاب عن عروة عن عائشة رضي الله عنها قالت يرحم الله نساء المهاجرات الأول لما أنزل الله وليضربن بخمرهن على جيوبهن شققنا مروتهن فاختمرن بها به قال حدثنا أبو نعيم قال حدثنا إبراهيم بن نافع عن الحسن بن مسلم عن صفية بنت شيبة أن عائشة رضي الله عنها كانت تقول لما نزلت هذه الآية وليضربن بخمرهن على جيوبهن أخذنا أزرهن فشققناها من قبل الحواشي فاختمرن بها سورة الفرقان
وقال ابن عباس هباء منصورا ما تسفي به الريح مد الظل ما بين طلوع الفجر إلى طلوع الشمس ساكنا دائما عليه دليلا طلوع الشمس خلقة من فاته من الليل عمل أدركه بالنهار أو فاته بالنهار أدركه بالليل. وقال الحسن هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين في طاعة الله وما شيء أقر لعين المؤمن من أن يرى حبيبه في طاعة الله. وقال ابن عباس صبورا ويلا. وقال غيره السعير مذكر والتسعير والاضطرام التوقد الشديد تملى عليه تقرأ عليه من أمليت أملكت وأمللت الرسي المعدن وجمعه رساس ما يعبأ يقال ما عبأت به شيئا لا يعتد به غراما هلاكا. وقال مجاهد وعطاو طغاو. وقال ابن عيينة عاتية عتت على الخزان. باب قوله تعالى الذين يحشرون হয় নাই হইছে বাবুন কওলুহু তাআলা আল্লাযীনা ইউহশারুনা আলা ওয়ুজুহিহিম ইলা জাহান্নাম বি ক্বালা হাদাসানা আব্দুল্লাহ ইবনে মুহাম্মদ ক্বালা হাদাসানা ইউনুস ইবনে মুহাম্মদ আল বাগদাদি ক্বালা হাদাসানা শাইবান আন কাতাদা ক্বালা হাদাসানা আনাস ইবনে মালিক রাদিয়াল্লাহু আনহু আন্না রাজুলান ক্বালা ইয়া নাবিয়াল্লাহ يحشر الكافر على وجهه يوم القيامة قال أليس الذي أمشاه على الرجلين في الدنيا قادرا على أن يمشيه على وجهه يوم القيامة قال قتادة بلى وعزة ربنا. باب قوله تعالى والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس الآية يلقى أسامة العقوبة. به قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثنا منصور وسليمان عن أبي وائل عن أبي ميسرة عن عبد الله قال وحدثني واصل عن أبي وائل عن عبد الله رضي الله عنه قال سألت أو سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذنب عند الله أكبر قال أن تجعل لله ندا وهو خلقك أو سئل رسول الله قلت ثم أي قال ثم أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك قلت ثم أي قال أن تزاني بحليلة جارك قال ونزلت هذه الآية تصديقا لقول رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. به قال حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا هشام بن يوسف أن ابن جريج أخبرهم قال أخبرني القاسم بن أبي بزة أنه سأل سعيد بن جبير هل لمن قتل مؤمنا متعمدا من توبة فقرأت عليه ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق فقال سعيد قرأتها على ابن عباس كما قرأتها علي فقال هذه مكية نسختها آية مدنية التي في سورة النساء. به قال حدثني محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبة عن المغيرة بن النعمان عن سعيد بن جبير قال اختلف أهل الكوفة في قتل المؤمن فدخلت فيه إلى ابن عباس فقال نزلت في آخر ما نزل ولم ينسخها شيء. به قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة قال حدثنا منصور عن سعيد بن جبير قال سألت ابن عباس رضي الله عنهما عن قوله تعالى فجزاؤه جهنم قال لا توبة له وعن قوله جل ذكره لا يدعون مع الله إلها آخر قال كانت هذه في الجاهلية. باب قوله تعالى يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. به قال حدثنا سعيد بن حفص قال حدثنا شيبان عن منصور عن سعيد بن جبير قال ابن عبزة سئل ابن عباس عن قوله تعالى ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم قوله ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق حتى بلغ إلا من تاب وآمن. فسألته فقال لما نزلت قال أهل مكة فقد عدلنا بالله وقتلنا النفس التي حرم الله إلا بالحق وآتينا الفواحش فأنزل الله إلا من تاب وآمن وعمل صالحا إلى قوله غفورا رحيما. باب
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. به قال حدثنا عبدان قال أخبرنا أبي عن شعبة عن منصور عن سعيد بن جبير قال أمرني عبد الرحمن بن أبزة أن أسأل ابن عباس عن هاتين الآيتين ومن يقتل مؤمنا متعمدا فسألته فقال لم ينسخها شيء. وعن والذين لا يدعون مع الله إلها آخر قال نزلت في أهل الشرك باب فسوف يكون لزاما. به قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا مسلم عن مسروق قال عبد الله خمس قد مضينا الدخان والقمر والروم والبطش واللزام فسوف يكون لزاما. سورة الشعراء قال مجاهد تعبسون تبنون حضيم يتفتت إذا مس مسحرين مسحورين الليك والأيك جمع أيك وهي جمع الشجر. يوم الذلة إذلال العذاب إياهم موزون معلوم كالطود الجبل. وقال غيره لا شرزمة الشرزمة طائفة قليلة في الساجدين المصلين. قال ابن عباس لعلهم تخلدون كأنكم الريع الإيفاع من الأرض وجمعه رياع وأرياع واحده الرياع. مصانيا كل بناء فهو مصنع. فرهين مرهين فارهين بمعناه ويقال فارهين حازقين. تعسوا هو أشد الفساد. عسى يعيس عيسا الجبل الخلق جبل خلق ومنه جبلا وجبلا وجبلا يعني الخلق. قاله ابن عباس. باب قوله تعالى ولا تخزني يوم يبعثون. وقال إبراهيم بن طهمان عن ابن أبي ذئب عن سعيد بن أبي سعيد المقبوري عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن إبراهيم عليه الصلاة والسلام يرى أباه يوم القيامة عليه الغبر والقطر والغبر هي القطرة. به قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا أخي عن ابن أبي ذئب عن سعيد المقبوري عن أبي هريرة رضي الله عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يلقى إبراهيم أباه فيقول يا ربي إنك وعدتني ألا تخزني يوم يبعثون فيقول الله إني حرمت الجنة على الكافرين. باب قوله تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك إلى جنابك. به قال حدثنا عمر بن حفص بن غياث قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني عمرو بن مرة عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال لما نزلت وأنذر عشيرتك الأقربين صعد النبي صلى الله عليه وسلم على الصفا فجعل ينادي يا بني فهر يا بني عدي لبطون قريش حتى استمعوا. فجعل الرجل إذا لم يستطع أن يخرج أرسل رسولا لينظر معه. فجاء أبو لهب وقريش فقال أرأيتكم لو أخبرتكم أن خيلا بالوادي تريد أن تغيروا عليكم أكنتم مصدقي؟ قالوا نعم ما جربنا عليك إلا صدقا. قال فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فقال أبو لهب تبا لك سائر اليوم ألهذا جمعتنا؟ فنزلت تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب. به قال حدثنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري قال أخبرني سعيد بن المسيب وأبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة قال قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل الله وأنذر عشيرتك الأقربين قال يا معشر قريش أو كلمة نحوها اشتروا أنفسكم لا أغني عنكم من الله شيئا يا بني عبد مناف ولا أغني عنكم من الله شيئا يا عباس بن عبد المطلب لا أغني عنك من الله شيئا ويا صفية عمة رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أغني عنك من الله شيئا ويا فاطمة بنت محمد صلى الله عليه وسلم سليني ما شئت من مالي ولا أغني عنك من الله شيئا. تابعه أسبق عن ابن وهاب عن يونس عن ابن شهاب. سورة النمل الخبء ما خبأت لا قبل لا طاقة. الصرح كل ملات اتخذ من القوارير. الصرح القصر وجماعته صروح. قال ابن عباس ولها عرش سرير كريم حسن الصنعة وغلاء الثمن يأتون مسلمين طاعين ردف اقترب جامدة قائمة أوزيني اجعلني. وقال مجاهد نكروا غيروا
والقبس ما اقتبست منه النار وأوتينا العلم يقوله سليمان الصرح بركة ماء ضرب عليها سليمان قوارير ألبسها إياه. Suratul Qasas. Kulla syai'in halikun illa wajhahu illa mulkahu wa yuqalu illa ma urida bihi wajhullah. Wa qala Mujahidun fa'amiyat alaihim al-anba'u wal-hujaj. Babun qawluhu ta'ala innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Bihi qala haddatsana Abul Yaman qala akhbarana Syu'aibun an az-Zuhri qala akhbarani Sa'id ibn al-Musayyab an abihi qala lamma hadarat Aba Talibin al-wafatu ja'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fawajada indahu Aba Jahlin wa Abdullah ibn Abi Umayyah ibn al-Mughirah faqala ay ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha indallah faqala Abu Jahlin wa Abdullah ibn Abi Umayyah atarghabu an millati Abdul Muttalib falam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'riduha alayhi wa yu'idanihi bitilka al-maqalati allati maqala hatta qala Abu Talib akhira ma kallamahum ala millati Abdul Muttalib wa aba in yaqula la ilaha illallah qala faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anka fa anzalallah wa ma kana lin nabiyyi wal ladzina amanu an yastaghfiru lil musyrikin wa anzalallahu fi Abi Talib faqala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah man yasha yahdi man yasha. Qala Ibnu Abbas ulil quwwati la yarfa'uha al-usbatu min ar-rijal la tanu'u la tuskilu farigan illa min zikri Musa al-farihina al-marihina qussihi ittabi asarahu wa qad yakunu an yakussa al-kalama nahnu naqussu alayka an junubin an bu'din wa an janabatin wahidun an ijtinabi wa an istinabin aizan nabtishu wa nabtushu ya'tamiruna yatashawaruna al-udwanu wal-ada'u wat-ta'addi wahid ana sa'absara al-jazwatu qita'atun galizatun min al-khashabi laysa fiha lahabun wal-shihabu fihi lahab wal-hayyatu ajnasun al-jannu wal-afa'i wal-asawid rid'an mu'ina. Qala Ibnu Abbas yusaddiquni wa qala ghayruhu sanashuddu sanu'inuka kullama azzasta syai'an faqad ja'alta lahu aduda makbuhina muhlakina wassalna bayyannahu wa atmamnahu yujba yujlabu batirat ashirat fi ummiha rasula ummul qura makkah wa ma hawlaha tukinnu tukfi aknantu syai'a akhfaituhu wa kanantuhu akhfaituhu azhartuhu wa ika annallaha mislu alam tara annallaha yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir yuwassi'u alaihi wa yuzayyiqu alaihi. Babun qawluhu ta'ala innal ladzi farada alayka al-Qur'an bihi qala haddatsana Muhammad ibn Muqatil qala akhbarana Ya'la qala haddatsana Sufyan al-Usfuri an Ikramah an Ibn Abbas la radduka ila Ma'ad qala ila Makkah. Suratul Ankabut. Qala Mujahid mustabsirina dhalala wa qala ghayruhu al-hayawan wal-hayyu wahid fala ya'lamanna Allah alimallahu zalika innama hiya bimanzilatin liyamizallahu ka qawlihi liyamizallahu al-khabisa wa asqalan ma'a asqalihim awzaran ma'a awzarihim. Suratul Rum. Fala yarbu man a'ta atiyatan yabtaghi afdala fala ajra lahu fiha. Qala Mujahid yuhbaruna yuna'amuna yamhaduna yusawwuna al-madaji'a wal wadqa al-matara. Qala Ibnu Abbas hal lakum mimma malakat aymanukum fil aliha wa fihi takhafunahum an yarisukum kama yarisu ba'dukum ba'da yasadda'una yatafarraquna fasda. Qala ghayruhu zu'fin wa dha'fin lughatani wa qala Mujahid as-suwa'a al-isa'a jazaa'ul musii'in. Bihi qala haddatsana Muhammad ibn Katsir qala haddatsana Sufyan qala haddatsana Mansur wal A'mash an Abi Duhan Masruq qala bainama rajulun yuhaddisu fi Kinda faqala yaji'u dukhanun yawm al-qiyamati fayakhudhu bi asma'il munafiqina wa absarihim
ইয়াখুজুল মুমিনা কাহিয়াতি যুকামি ফাজিনা ফাতাইতু ইবনা মাসউদ ওয়া কানা মুত্তাকিয়ান ফাগাদিবা ফাজালাসা ফাকালা মান আলিমা ফালিয়াকুল ওয়া মান লাম ইয়ালাম ফালিয়াকুল আল্লাহু আ'লাম ফাইন্না মিনাল ইলমি আন ইয়াকুলা লিমা লা ইয়ালাম লা আ'লাম। এইটুক মুখস্থ করে রাখবা। ইবনে আব্বাসের কওল, ইবনে মাসউদের কওল, মান আলিমা ফালিয়াকুল ওয়া মান লাম ইয়ালাম ফালিয়াকুল আল্লাহু আ'লাম। যে জানে সেজন্য বলে, আর যে জানে না সেজন্য বলে আল্লাহু আ'লাম। ফাইন্না মিনাল ইলমি আন ইয়াকুলা লিমা লা ইয়ালামু লা আ'লামু। কেননা এটাও একটা ইলমের অংশ যে যেই বিষয়ে সে জানে না সেই বিষয়ে সে বলবে যে আমি জানি না। এইটা বলাটা এটাও একটা ইলম। ফাইন্নাল্লাহ ক্বালা লিনাবিয়্যিহি কুল মা আসআলুকুম আলাইহি মিন আজরিন ওয়া মা আনা মিনাল মুতাকাল্লিফিন ওয়া ইন্না কুরাইশান আবতাউ আনিল ইসলামি ফাদাআ আলাইহিমুন নাবিয়্যু সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ফাকালা আল্লাহুম্মা আইন্নি আলাইহিম বিসাবিন কাসাবি ইউসুফ ফাআখাযাতহুম সানা হাত্তা হালাকু ফিহা ওয়া আকালুল মিতাতা ওয়াল ইযামা ওয়া ইয়ারা রাজুলু মা বাইনাস সামাই ওয়াল আরদি কাহাইয়াতিদ দুখান ফাজাআহু আবু সুফিয়ান ফাকালা ইয়া মুহাম্মদ জি'তা তা'মুরুনা বিসিলাতির রাহিম ওয়া ইন্না কওমাকা কদ হালাকু ফাদউল্লাহ ফাকরা'a ফারতাকিব ইয়াওমা তা'তিস সামাউ বিদুখানিম মুবিন ইলা কওলিহি আ'ইদুন আফা ইউকশাফু আনহুম আযাবুল আখিরাতি ইযা জা'a সুম্মা আদু ইলা কুফরিহিম ফাযালিকা কওলুহু তাআলা ইয়াওমা নাবতিশুল বাতশাতাল কুবরা ইয়াওমা বদরিন ওয়ালিজামান ইয়াওমা বদরিন আলিফ লাম মিম গুলিবাতির রুম ইলা সায়াগলিবুন ওয়ার রুমু কদ মাজা। বাব লা তাবদীলা লিখালকিল্লাহ খুলুকুল আউয়ালিন দীনুল আউয়ালিন ওয়াল ফিতরাতু আল ইসলাম। বিহি ক্বালা হাদাসানা আবদান ক্বালা আখবারনা আব্দুল্লাহ ক্বালা আখবারনা ইউনুস আনিজ যুহরি ক্বাল আখবারনি আবু সালামাহ ইবনু আব্দুর রহমান আন্না আবা হুরায়রা রাদিয়াল্লাহু আনহু ক্বাল ক্বালা রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম মা মিন মাউলুদিন ইল্লা ইউলাদু আলাল ফিতরাতি ফাআবাওয়াহু ইউহাউইদানিহি আও ইউনাসসিরানিহি আও ইউমাজ্জিসানিহি কামা তুনতাজুল বাহিমাতু বাহিমাতান জামআআ হাল তুহিসুনা ফিহা মিন জাদআআ সুম্মা ইয়াকুলু ফিতরাতাল্লাহি আল্লাতী ফাতারান নাস আলাইহা লা তাবদীলা লিখালকিল্লাহি যালিকাদ দীনুল কাইয়্যিম। সাদাকাল্লাহুল আযীম ওয়া সাদাকা রাসূলুহুন নাবিয়্যুল কারীম ওয়া নাহনু আলা যালিকা লামিনাশ শাহিদিন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহ। হাত্তা নালতাকি বিকুম মাররাতান সানিয়া ফিস সাআতিল আশিরা লাইলান ইনশাআল্লাহ।